السلام عليكم، ازيك يا عزيزي المشاهد؟ يا رب تكون بخير. طيب شوف يا صديقي، دلوقتي احنا الواحد لما تحصل له حاجه كويسه بنقول عنه انه محظوظ، تمام جدا. بس عارف شعور انك تكون اكتر شخص محظوظ لانك محظوظ عشان انت اكتر شخص مش محظوظ؟ اكيد انت مش فاهم اي حاجه، حتى انا لحد دلوقتي من ساعه ما سمعت القصه دي وانا نفسي مش عارف اجمع يعني ازاي. الموضوع غريب بشكل مش طبيعي. احنا بنتكلم هنا عن فايوليت جيسوب، او زي ما الناس بيلقبوها المراه الغير قابله للغرق. وخليني كده اديك ملخص سريع قبل ما ننزل بالمقدمه. دلوقتي انت اكيد سمعت عن سفينه تايتانيك، على الاقل لو انت ما كنتش عايش في كهف في اخر 100 سنه. الست دي عزيزي المشاهد كانت موجوده على سفينه تايتانيك في الرحله البائسه بتاعتها، وما كانتش مجرد راكب. الست دي كانت واحده من طاقم العمل بتاع السفينه، بس الفرق بينها وبين غالبيه الناس انها قدرت انها تعيش. الموضوع مميز اكتر من ما انت تتخيل، بس لو ما اقتنعتش عادي جدا، لان الست فايوليت مش بس قهرت التايتانيك، لان الست فايوليت اتغلبت على مصاعب كتيره على مدار حياتها كلها. فمش عايزك بس تاخد في بالك انها مميزه بس عشان هي نجت مع التايتانيك، لانها نجت كمان من عمدن سفينتين من عمالقه السفن اللي غرقوا في نص البحر، واللي لسبب ما غرقتش الا في الفتره اللي فايوليت كانت شغاله عليها. حاجه غريبه صح؟ قصه كده تسال فعلا انك تعمل لها لايك قبل حتى ما تتفرج عليها، وطبعا تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات عشان اول ما انزل لك فيديو جديد يوصلك اشعار بيه. خليني اول حاجه كده اعرفك على السيده فايوليت جيسوب، من مواليد سنه 1887 في الارجنتين، لاب وام من المهاجرين الايرلنديين. شويه سلطه عارف، بس ركز معايا في المهم. البنت دي من اللحظه اللي اتولدت فيها عزيزي المشاهد والدنيا عماله تحدف فيها يمين وشمال. فايوليت كان عندها 8 اخوان، يعني العيله كلها على بعضها كان فيها 9 عيال واب وام. ومعاناه فايوليت بدات بدري جدا، حتى قبل ما تتولد، لانها كانت تعتبر اكبر طفل في العيله مع انها كانت الرابعه في الترتيب. بس اللي حصل هو ان اول 3 اطفال في العيله ماتوا في مرحله طفولتهم، فكانت فايوليت تعتبر هي اول طفل يكمل ويعيش. بس ده مش معناه انها ما كافحتش في طفولتها، لانها في مرحله مبكره جدا من عمرها اصيبت بمرض السل، واللي كان وما زال يعتبر واحد من اكثر الامراض الفتاكه في تاريخ البشريه. فساعتها كان اي حد يصاب بالمرض ده الناس بتيأس من شفائه، خاصه لو الاعراض كانت واضحه عليه جدا. وده بالظبط كان هو الوضع اللي فايوليت كانت فيه، والاطباء فعلا اكدوا على الكلام ده، وقالوا للاب والام ان بنتكم حالتها خطيره جدا وبالكثير هتعيش كام شهر بس، فانتوا جهزوا نفسكم للأسوأ. ولكن هيهات، فايوليت كان لسه مكتوب لها عمر، وكان لسه في حاجات كتير في حياتها لازم تواجهها، وبطريقه اشبه بالمعجزه قدرت فايوليت انها تقف على رجلها تاني وتثبت ان الدكاتره كانوا غلطانين. بس ما كانش تعرف انها يا دوبك بالطريقه دي بس عدت اول مطب من المطبات الكتير اللي هتقابلها في حياتها. وبعدها بفتره قصيره جدا جاء المطب التاني. فايوليت ابوها مات، وساب وراه مراته المريضه و6 عيال اكبرهم كانت فايوليت، اللي قررت انها تتحمل مسؤوليه عيلتها الكبيره بانها تشتغل. وشافت ان افضل وظيفه ممكن تشتغل فيها هي نفس الوظيفه اللي امها كانت شغاله فيها زمان، الا وهي الشغل كممرضه ومضيفه على متن السفن. يعني هي بتهتم بالمصابين في حال ان في اي حد اتصاب باي حاجه، او انها بتكون في العادي في خدمه الركاب المسافرين. ممكن في اول فتره الامور كانت ماشيه معاها تمام، وامورها كانت مستقره الى حد ما، وفضلت تشتغل في الشغلانه دي وتتنقل من سفينه للتانيه، لحد ما اخيرا قدرت انها توقع عقد عمل مع واحده من اكبر شركات السفن العملاقه في زمانها. ومش عارف الصراحه احدد هل هي كانت محظوظه بالموضوع ده او لا، لان الشركه اللي هي وقعت العقد معاها كانت شركه ذا وايت ستار لاين، واللي هي نفسها الشركه اللي عملت سفينه تايتانيك. بس خلينا ناخد الموضوع شويه شويه وناخد الاحداث بترتيبها، لان تايتانيك ما كانتش هي اول مصيبه تقابلها. في سنه 1911 وبعد اقل من سنه من توقيع العقد، اشتغلت فايوليت على متن السفينه العملاقه اولمبيك، وتقدر تقول انها كانت نموذج مشابه جدا لسفينه تايتانيك، فكانت تقريبا ما تفرقش عنها اي حاجه في الحجم او حتى في موضوع تميزها بين السفن العملاقه. ودي ما كانتش الحاجه الوحيده اللي بيشتركوا فيها هما الاثنين، لان السفينه دي برضه حصل لها حادث مشابه، بس مش مع جبل جليدي. المره دي كان مع هيكل واحده من السفن الحربيه البريطانيه. طبعا السفينه اتدشدشت واتبهدلت بشكل فظيع، وبالفعل نزلت بشكل كبير تحت الميه، الا ان اللي حصل لحسن الحظ ان طاقم السفينه مش عارف ازاي قدروا انهم يسيطروا على السفينه قبل ما تغرق وتنزل بشكل كامل تحت الميه، وقدروا انهم يرجعوا لها توازنها. وبقدره قادر قدرت فايوليت انها تطلع من الموضوع ده بسلام وتعيش. طبعا العادي اللي بيحصل بعد تجربه صعبه زي دي هي ان الشخص طبيعي بيجي له نوع من انواع الرهاب او الفوبيا، فالطبيعي ان انت تقول انها اكيد ما ركبتش اي سفينه تانية لحد ما ماتت. ودي وجهه نظر تحترم جدا، وده هو المنطق اصلا انه يحصل. بس اللي عايز اقوله لك ان اللي حصل كان عكس كده خالص، لانها ما كملتش حاجه ورجعت تشتغل تاني على السفن كأن ما فيش اي حاجه حصلت. ومش عارف الصراحه هي عملت كده ازاي او جالها قلب منين، بس هو ده اللي حصل. وبعد 7 شهور من الشغل المتواصل بعد الحادثه دي، كانت فايوليت على موعد مع مصيبه اكبر، مع المصيبه اللي كان اسمها التايتانيك، المصيبه الضخمه اللي هزت العالم كله ساعتها، واللي راح ضحيتها عدد كبير جدا من الناس وما قدرش
قدرش ينجو منها غير عدد بسيط جدا. طبعا الموضوع الحادث ده كانت سفينه تايتانيك تعتبر حلم اي حد وكل حد، خاصه بعد كل الكلام اللي كان عنها وكل التطورات اللي كانت فيها واللي كانت سابقه عصرها. بس طبعا حصلت القصه المأساويه اللي انت عارفها، لان السفينه البائسه دي ما تمتش حتى اول رحله ليها بسلام، لان في نص رحلتها خبطت في جبل جليدي عملاق خلى السفينه تغرق، ومات في الحادثه دي 1517 شخص من اصل 2223. يعني اللي نجيوا بس كان 706 والباقي كله راح تحت الميه. يعني كانت حاجه مخيفه جدا. بس طبعا فايولت المحظوظه ما كانتش من 1517 اللي غرقوا، وكانت من 706 اللي نجيوا، وده بسبب ان طاقم السفينه خلاها تركب في واحده من قوارب النجاه عشان تبين للناس ان هي امنه، وانهم لو ركبوا عليها هينجوا من الكارثه دي. وبالفعل ده هو اللي حصل. بس عايزك تتخيل الموقف اللي هم كانوا فيه، هم في نص البحر مستنيين فرق الانقاذ انها توصل، وقاعدين يتفرجوا على سفينه التايتانيك وهي بتغرق قدام عينيهم. تفتكر المصايب وقفت لحد هنا؟ طبعا لا. ازاي فايولت لسه ما حرمتش ولسه صامده ومكمله في ركوب السفن، وفضلت فايولت شغاله بعدها لحد الحرب العالميه الاولى، وساعتها برضه ما وقفتش شغل وكملت شغلها عادي جدا كمضيفه، بس المره دي على متن السفينه بريتانيك اخت المرحومه تايتانيك واولمبيك اللي حولتها الشركه ساعتها المستشفى المصابين في الحرب. طبعا حرب بقى واسلحه وقنابل ودنيا مش امنه ابدا. فاللي حصل هو بقى ان السفينه دي وهي في نص البحر فجاه بدات كده تغرق وتنزل تحت الميه، والغريب ان لحد دلوقتي ما حدش عارف ليه او ازاي الموضوع ده حصل، بس الكل بيفترض ان ده حصل بسبب الالغام اللي الالمان كانوا زارعينها في المنطقه. وفي مجرد كام دقيقه بس كانت سفينه بريتانيك في خبر كان. والمره دي بالذات ما تسالنيش ازاي فايولت قدرت انها تنجو من المصيبه دي، لان حتى انا واظن فايولت شخصيا ما تعرفش ازاي، لان الموضوع كان مميت وفي فعلا 30 شخص ماتوا في الحادثه دي، بس فايولت طلعت منها سليمه يا دوبك بس كده باصابه في الراس. طبعا هي بتحكي بعدين انها اكتشفت بالصدفه لما راحت للدكتور بعد فتره طويله، اكتشفت سبحان الله ان عندها كسر في الجمجمه غالبا بسبب الحادثه الاخيره دي، او ما تعرفش ممكن يكون تراكمات لكل المصايب اللي هي وقعت فيها. وفضلت فايولت حتى بعد حادثه بريتانيك الاخيره متمسكه بشغلها لحد ما وصلت ال60 سنه، وساعتها بس اختارت انها تقضي بقيه ايامها بسلام بعيد عن البحر وبعيد عن كل مشاكله. وفي سنه 1971 ماتت السيده فايولت جيسوب عن 84 سنه، وهي تستاهل بكل جداره لقب المراه الغير قابله للغرق. قصه غريبه قوي الحقيقه، وتحس ان فيها حاجات كتير كده من الكرتون، عارف لما الواقع يبقى كانه فيلم. حاجه عجيبه جدا. طبعا فايولت عندها كتاب اللي هو انا جبت منه معلومات الفيديو ده، صح ما قراتوش كله يا دوب بس اخدت المعلومات اللي انا محتاجها للفيديو ده، بس حاسس ان انا فعلا محتاج اقراه. يا راجل حماس، يعني مش عارف مهما قلت واتكلمت مستحيل اوصل لك فيلم الاكشن اللي الست دي كانت عايشه فيه. حياتها فعلا كانت مليانه مغامرات، مش عارف صراحه اقول لك كمان، بس يا ريت تشاركني رايك في التعليقات عشان بجد مهتم اسمع رايكم في القصه دي، وبرضه ممكن عن افكاركم للحلقات الجايه. وخليك واثق اني هقرا تعليقك عشان بقرا كل التعليقات وبعمل لها لايكات، فشاركني رايك. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل له لايك، ولو تحب انك تشوف فيديوهات زي دي في المستقبل ما تنساش تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات عشان اول ما انزل فيديو جديد يوصلك اشعار بيه. وبس كان معكم انس عبد الفتاح، اشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.